السلام عليكم. هل خلق الله تعالى مخلوقات قبل خلقه لآدم؟ إذا كان الأمر صحيحا فما هو شكل هذه المخلوقات؟ وما هو جنسها؟ وكيف كانت تعيش؟ وما الأدلة العلمية والشرعية على وجودها؟ فضلا وليس أمرا، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس دعما لنا على المواصلة. الحديث هنا عن احتمالية وجود أجناس أخرى من البشر عاشت على كوكب الأرض ليس لها علاقة بنا نحن بني آدم. ورغم أنه لم يأت في الكتاب والسنة شيء يدل على أن قوما كانوا يسكنون الأرض قبل آدم عليه السلام، إلا أنه جاء ذكر بعض المخلوقات التي عاشت في الأرض قبل الإنسان، حسب ما جاء في أقوال بعض المفسرين من الصحابة والتابعين. ومن ذلك ما رواه مقاتل عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال: أول من سكن الأرض أمة يقال لهم الحن والبن، ثم سكنها الجن، فأقاموا يعبدون الله تعالى زمانا، فطال عليهم الأمد فأفسدوا، فأرسل الله الملائكة فأجلتهم إلى البحار، وكانت مدة إقامتهم في الأرض 1000 عام. وروى مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنه أيضا قال: كان بالأرض قبل آدم عليه السلام. وقال ابن كثير في كتابه البداية والنهاية: خلقت الجن قبل آدم عليه السلام، وكان قبلهم في الأرض الحن والبن، فسلط الله الجن عليهم فقتلوهم وأجلوهم عنها وأبادوهم منها وسكنوا بعدهم. وأستشهد هنا بكلمات الشيخ محمد متولي الشعراوي رحمه الله بقوله: أشياء ثبتت علميا وتجريبيا أن عمرها ملايين السنين. ويظن بعض الناس أن ذلك يتناقض مع القرآن، ولكن لا، فلم يقل الله عز وجل: أول خلقي على الأرض آدم، بل أول الخلق من جنسكم آدم. إذن فمن الجائز أن يكون هنالك خلق آخر. ومن هذه الأجناس ما يسمى النياندرتال، والذي عاش على كوكب الأرض منذ أكثر من 1,500,000 عام، وانقرض قبل 35,000 عام، وكان حجم دماغهم مقاربا لحجم أدمغة البشر، وامتلكوا قدرات الصيد والمحادثات الأساسية التي لا ترقى للمستوى الذي نمتلكه نحن. ومما يفسر علميا هذا التوجه وجود أحافير بشرية تعود لملايين السنين، رغم أن عمر آدم عليه السلام على كوكب الأرض يقدره العلماء بحوالي 7,000 عام أو 14,000 عام على أبعد تقدير. في هذا الصدد أعلن علماء اكتشافا مهما في إثيوبيا لجمجمة مكتملة تقريبا لأحد أسلاف البشر، عاش قبل 3,800,000 عام، وتميز بخليط مثير من الخصائص التي تشبه القردة والبشر، الذي ظهر قبل حوالي 4,200,000 عام. وتلقى الجمجمة المكتشفة التي أطلق عليها اسم MRD نظرة معمقة على فترة محورية في تطور الجنس البشري الذي أدى في نهاية المطاف إلى ظهور الإنسان المعاصر. ويعد هذا النوع هو السلف المباشر للإنسان البدائي، والذي تم التعرف عليه من الهيكل العظمي الجزئي الشهير المسمى لوسي، والذي جرى اكتشافه عام 1974 على بعد 56 كيلومترا من الموقع الذي اكتشفت فيه الجمجمة MRD في منطقة آفار بإثيوبيا عام 2016. ويرجع تاريخ الهيكل العظمي لوسي إلى قرابة 3,200,000 عام. وتظهر الجمجمة MRD والهيكل العظمي لوسي معا خصائص تحول فاصل في أسلاف البشر الأوائل. وحسب ما ورد في صحيفة التايمز البريطانية
سنة 2017 أن العلماء اكتشفوا أثناء الحفر في منطقة جبل أرفود بالمغرب متحجرات هياكل عظمية لهذا النوع من البشر يرجع تاريخها إلى نحو 300 ألف عام. وتقول الصحيفة إن قصة تطور الإنسان قد دفعت إلى الوراء لنحو 100 ألف عام بعد الكشف عن بقايا أقدم إنسان من نوع هومو سابينس أو ما يعرف بالإنسان الأول العاقل. وأطرح أمامكم عددا من الأسئلة والاستفسارات من القرآن بشأن وجود مخلوقات شبيهة بالبشر قبل آدم عليه السلام، ومنها: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. والسؤال: كيف عرفت الملائكة الكرام أن الخليفة على الأرض سيفسد فيها ويسفك الدماء؟ قد يكون الجواب هو ما فعلته أجناس البشر التي سبقت آدم عليه السلام من إفساد وظلم. ولمن يقول إن هذا فعل الجن، فالسؤال هو: كيف تسيل الدماء من الجن وهم خلقوا من النار؟ النقطة الثانية في قوله تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. فالمعلوم أن الاصطفاء عادة يكون لشخص أو عدد من الأشخاص من بين مجموعة. والسؤال هنا عن اصطفاء آدم عليه السلام، حيث كيف اصطفاه الله تعالى وهو الوحيد في زمانه إن لم يكن هنالك بشر قبله؟ وبالمقابل، ألا يمكن التفكير بأن اصطفاء آدم عليه السلام جاء على أجناس البشر من قبله والتي لم تمتلك تلك القدرات العقلية التي وهبها الله عز وجل لآدم وذريته؟ سوف نقدم الآن رأيا آخر في هذا الموضوع، والذي يعتبر مناقضا للرأي الأول الذي يثبت وجود البشر قبل آدم عليه السلام. أصحاب هذا الرأي يقولون أنه لم يأتي في الكتاب والسنة شيء يدل على أن قوما كانوا يسكنون الأرض قبل آدم عليه السلام، وإنما الذي جاء في ذلك هو من أقوال بعض المفسرين من الصحابة والتابعين. فأصحاب هذا الرأي يؤكدون أنه لم يكن على الأرض قبل آدم عليه السلام أحد لا من الجن ولا من غيرهم. وهذا القول رواه الطبري في تفسيره عن عبد الرحمن بن زيد قال الله تعالى للملائكة: إني أريد أن أخلق في الأرض خلقا وأجعل فيها خليفة، وليس لله يومئذ خلق إلا الملائكة، والأرض ليس فيها خلق. أما ما يذكره بعض المفسرين والمؤرخين أن قوما اسمهم الحن أو البن كانوا يسكنون الأرض فجاء الجن فقتلوهم وسكنوا مكانهم، فيبدو أنه من القصص التي لا تستند إلى أي سند صحيح. قال العلامة الطاهر بن عاشور في كتابه التحرير والتنوير: إذا صح أن الأرض كانت معمورة من قبل بطائفة من المخلوقات يسمون الحن والبن، وقيل اسمهم الطم والرم، وأن وضع هذين الاسمين من باب قول الناس هيان وبيان، إشارة إلى غير موجود أو غير معروف. ولعل هذا أنجز لأهل القصص من خرافات الفرس أو اليونان، فإن الفرس زعموا أن كان قبل الإنسان في الأرض جنس اسمه الطم والرم، وكان اليونان يعتقدون أن الأرض كانت معمورة بمخلوقات تدعى التيتان، وأن زفس وهو المشتري كبير الأرباب في اعتقادهم جلاهم من الأرض لفسادهم. ففي صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
إن الخلائق يأتون آدم يوم القيامة يطلبون منه الشفاعة ويقولون: يا آدم، أنت أبو البشر، خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك وأسكنك الجنة، ألا تشفع لنا؟ وهذا دليل على أن آدم عليه السلام هو أبو البشر وليس هناك بشر قبله.